حبايبي عاملين ايه؟ كل سنة وانتوا طيبين. يا رب تكون سنة سعيدة علينا كلنا، سنة مليانة بالخير والبركة والسلام، سنة نحقق فيها أحلامنا. تعالوا بقى لما نشوف هنعمل مع بعض البيتي فور. طبعا العيد على الأبواب، يلا بينا نعمل البيتي فور في البيت. عايزة أقول لكم إن هو أوفر وأضمن وأحلى بكتير من بتاع بره. تعالوا بقى لما نشوف الطريقة ونشوف الأشكال الجامدة دي هنعملها ازاي. يعني انا هديكم شوية افكار، وطبعا انتوا بافكاركم الحلوة تعملوا اكتر واكتر. يلا بينا نشوف الطريقة بتاعتنا. عايزة اقول لكم انها طريقة سهلة وبسيطة، مش هتاخد منك ولا وقت ولا مجهود. يلا بينا نشوف الجمدان ده كله اتعمل ازاي. يلا بينا نشوف مكوناتنا هتبقى عبارة عن ايه. معايا هنا كوبايتين من الزبدة، كوباية من سكر البودر، واربع كوبايات من الدقيق. وبنستخدم كوباية واحدة، يعني بنعير بيها كل حاجة زي ما انتوا شايفين كده. وثلاث بيضات عبارة عن بيضة كاملة وصفار بيضتين، ومعانا ورقتين من الفانيليا. يبقى تاني 2 زبدة، 1 سكر بودرة او نمشيها بالترتيب، 1 بودرة، 2 زبدة، 4 دقيق. بعد كده هنزل في الطبق اول حاجة بالزبدة، وريت تكون الزبدة طرية، يعني ولا هي سايحة ولا هي متجمدة، يعني بنكون مطلعينها من التلاجة قبل ما نبدأ فيها بنص ساعة. هبدأ في الأول كده يعني أضرب الزبدة علشان أنعمها. زي ما انتوا شايفين كده أنا بنعم الزبدة الأول علشان تبقى سهلة معايا، في لما أحط باقي المكونات تبقى سهل في الضرب معايا. بعد ما نعمت الزبدة خالص كده هنزل بكوباية سكر البودر، ونبدأ برضو نضربهم مع بعض لغاية ما لون الزبدة يبقى لونها فاتح كده، والسكر يختفي تماما مع الزبدة. لازم بعد كده انا وبضرب انزل كل اللي على الجوانب علشان السكر كله يتضرب، لان في الجوانب كده هتلاقوا فيه شوية سكر، فانا بحاول انزلهم وابدأ اضرب تاني كمان علشان السكر كله يتضرب مع الزبدة كويس. ده شكل السكر مع الزبدة لما ضربتهم كويس، بيبقى لونهم فاتح كده وبيبقى قوامه كده كريمي زي ما انتوا شايفين. بعد كده اول حاجة هننزل بيها بعد السكر والزبدة هننزل بالبيضة الكاملة. الاول هننزل بالبيضة الكاملة، وهفضل اضرب في البيضة دي لغاية ما تختفي تماما مع الزبدة والسكر. يعني مش عايزة يبقى فيه اي ملامح للبيضة، يعني ما يبقاش فيه اي سائل في الخليط ده. وعايزة اقول لكم لازم يبقى البيض في درجة حرارة المطبخ، ما يكونش طالع من التلاجة، لان لو نزلنا البيض ساقع على الزبدة هيفصل تماما. بعد ما اختفت البيضة تمام او ضربتها كويس، هنزل بعد كده بصفار البيضتين، وبعد كده هنزل بالفانيليا. مش بنزل بالفانيليا في الاول علشان انا حابة ان تكون محتفظة بريحتها بعد ما ضربت البيضة الاولى يعني. بعد كده بالسباتيولا هنزل كل اللي على الجوانب، اللي انتوا هتلاحظوا ان في بيض على الجوانب، فانا هنزلهم بالسباتيولا علشان خاطر ارجع اضرب الكلام ده كله كويس. وعايزه اقول لكم خلوا نفسكم طويل في الضرب، ما تستعجلوش علشان خاطر تاخدوا نتيجه كويسه. زي ما انتوا شفتوا كده. بعد ما نزلت الخليط من على الجوانب، يعني هرجع اضربه كويس. انا عايزه البيض يختفي تماما، وده شكل الخليط بعد ما ضربته كويس والبيض اختفى ومفيش اي سوائل في الخليط اللي انا عملته. بعد كده هنزل بالدقيق، وننزل بالدقيق واحده بواحده، مننزلش بالدقيق كله مره واحده علشان خاطر برضو انا مش عارفه الخليط اللي معايا ده هيحتاج برضو دقيق قد ايه. فلازم علشان كده كمان تختاروا نوع الدقيق كويس، يكون صالح للحلويات او يكون متعدد الاغراض. فانا الدقيق اللي انا مستخدماه هنا ده دقيق الضحى. الصراحه عايزه اقول لكم ان هو دقيق ممتاز جدا وبينفع معايا في كل حاجه بستخدم فيها دقيق يعني. فهنا بنزل بالدقيق، وزي ما انتوا شايفين كده بالسباتيولا بفضل اقلب من تحت لفوق كده، وبقلب بيها لغايه ما اخلي الدقيق يختفي تماما. انا بعتذر لكم طبعا على صوتي، لان اساسا انا واخده الدور، بس انا اصلا ما حبيتش اتاخر عليكم بالفيديو ده علشان اللي حابب يعمل البيتي فور قبل العيد. بصوا انا غيرت هنا الاسباتولا لانها كانت طريه معايا، فانا حابه حاجه تكون ناشفه يعني علشان اعرف اقلب بيها، فقلبت او بدلتها بمعلقه خشب. هنا بشوف ملمس العجينه لقيتها لا طريه، فهنزل بباقي الدقيق. يبقى كده انا الخليط اللي معايا ده اخد الاربع كوبايات كلهم.
وبفضل برضو زي ما انتوا شايفين كده بقلب كله بالمعلقة، انا ما دخلتش ايديا خالص. وهنا كانت الدقيق كله اختفى، بشوف العجينة لقيتها تمام يعني طرية وما بتلزقش في ايدي وكانت حلوة جدا. تعالوا بقى لما نشوف ازاي هنشكل العجينة بتاعتنا. معايا هنا كيس حلواني ومعايا قمع كده زي ما انتوا شايفينه، هدخله في الكيس وهقصه من تحت علشان يبقى ايه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده بنزل بالخليط في الكيس، ويلا بقى نشكل البيتيفور بتاعنا. بنضغط كده على الكيس وبينزل الشكل بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. بص ده الصراحة كان القمع الوحيد اللي عندي شكل الوردة ده، فهو ده اللي هعمل بيه البيتيفور. لكن لو انت عندك مع كتير ممكن تشكلي وتعملي اشكال كتير. وهوريكم منظره، شايفين ده منظر وردة كده. عايزه اقول لكم كان بجد شكله تحفه بجد، انا نفسي مبسوطه. ولو عملتي واحده وكان شكلها وحش شيليها عادي ورجعيها في الطبق واعملي تاني من جديد. هنا بقى انا ابتديت ازهق من شكل الورده، فحبيت اشكل بطريقه تانية. جبت كيسين تلاجة فتحتهم وحطيت ما بينهم عجينه وفردتها بالنشابه بالطريقه دي. بصوا ما تخلوهاش ولا رفيعه ولا سميكه، تبقى وسط. وكان عندي قوالب الطرط الصغنن ده هشكل بيها اشكال تانية. ده شكل وردة، وفي شكل وردة تاني بطريقة تاني برضو هعمل بيها واشكل بيها الشكل ده التاني ده، فهعمل بيها بالطريقة دي. يعني لو انت عندك اي قوالب او اي حاجة ممكن تشكلي بيها فما تحتاريش، يعني ما تحيريش نفسك، استخدميها واعملي بيها. وبعد ما شكلت العجينة كده فبدخل ايدي من تحت الكيس وابدأ ارفع الشكل اللي انا عملته. بيبقى سهل جدا. شايفين منظره؟ ثواني هطفيلكم الفلاش وتشوفوا. شايفين المنظر؟ بجد تحفة. وده الاشكال اللي انا عملتها بال... بشكل التارت اللي كان معايا. وهنا بقى هعمل شكل التارت. هجيب برضو كورة كده من العجينة واحطها في القالب ده وافضل اضغط عليها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده علشان تديني شكل التارت. واي زيادات من فوق كده بشيلها وارجعها طبعا في الطبق، ما برميش اي حاجة. وبعد ما شكلت كده بضغط في النص كويس خالص عشان خاطر لما نحشيها بعدين يبقى فيها إيه مساحة كده ومسافة. وبعد كده بعد ما شكلت بالطريقة دي وضغطت عليها بشوكة كده هعمل لها فتحات علشان يعني انا مش عايزة البسكوتة دي لما تدخل الفرن تتنفخ، عايزاها تبقى محتفظة بالشكل بتاعها. وده الشكل التاني اللي معانا برضو من التارت. طبعا درجة الحرارة اللي هنسوي فيها، درجة حرارة الفرن بتبقى 180 الدرجة بتاعت الفرن. طبعا اثناء ما انا بشكل كده انا شغلت الفرن علشان لما ادخل الصواني تكون الفرن سخنة طبعا. فده الشكل التاني. وده شكل البيتيفور بعد ما استوى. بصوا شايفين منظره؟ ده السوا المظبوط ان هو يبقى لونه فاتح واخد اللون من تحت. عايز اقول لكم ان كل صينيه بتاخد بس هي ربع ساعه او ممكن اقل كمان. وده الشكل التاني اللي شكلناه بالقوالب اللي كانت معايا. وده شكل الطرت، بصوا بيطلع بسهوله ازاي. وعايزه اقول لكم ان الصواني ولا مدهونه ولا القوالب دي ما كانتش مدهونه ولا حاجه. يلا بقى للتزيين، تعالوا نشوف هنعمل ايه. معايا هنا شوكولاته خام بالحليب، هحطها كده الاول في طبق واحط لها ميه سخنه جدا علشان اسيحها. وعايزه اقول لكم ان انا حطيت برضو معلقه زيت كبيره كده للتلميع بس ما تصورتش. وده معايا هنا فرماسيل الوان وفرماسيل شوكولاته، كل ده للتزيين. بصوا هنا بوريكم بقى على عيني، بجد على عيني اللي اعمل الحركه دي علشان اوريكم البسكوت ازاي بسهوله بتتفتت. ودي مربى برضو للتزيين. هنا كانت الشوكولاته بقى ساحت. يلا بقى نشوف هنزين ونعمل الاشكال ازاي. الاول هجيب البسكوت الساده ده، يعني كده هدخله في الشوكولاته علشان يبقى نص ابيض ونص شوكولاته. وبنحطه على ورقه زبده على صينيه علشان خاطر يتجمد معايا كده وياخد الشكل بتاعه وينزل اي زياده على الصينيه. وده الشكل الورده التاني برضو بنفس الطريقه هعملها، يبقى نص ابيض ونص شوكولاته. ده شكل تاني بقى، هجيب كده البسكوتايه واحط فيها شوكولاته وهنزل بواحده تاني عليها كده يبقى الشوكولاته في النص. وده شكل الورده
بصوا ان انا كده عملت نصها برضو شوكولاتة، وبعد كده هنزل بيها في الفرماسيل الشوكولاتة. معلش استحملوني بجد، التعب عامل عمايله معايا، دور البرد حاجة صعبة. وده شكل تاني للوردة. هحشيها بالمربى بقى، في النص احط مربى، وبعد كده ننزل في الفرماسيل الالوان. عايزه اقول لكم بجد الخطوات دي بجد كانت تحفه. عايزه اقول لكم كمان ولادي كانوا بيزينوا معايا البيتي فور ده، كانوا بجد مستمتعين جدا. يلا بقى نشوف هنعمل ايه كمان. ده كده سبته ساده من شكل الورده اللي انا عاملاه، بس ما الا هنزل عليها بخطوط من الشوكولاته الخام اللي احنا مسيحينها مع بعض طبعا. برضو بجد كان عايزه اقول لكم انها شكلها بجد تحفه. يعني بصي شوية أفكار بسيطة كده، فيعني أنا بقولك أفكار، وانتي برضو لو عندك أفكار تاني اعملي كمان. ده الطرت بقى، شفتوا ازاي منظره بجد تحفة. هنزل، بس دي شوكولاتة مش الشوكولاتة الخام، دي شوكولاتة صوص الشوكولاتة عملناه قبل كده مع بعض، بس الصراحة دي كانت شوكولاتة جاهزة أنا جبتها وزينت بيها الطرت. وده الأشكال كلها بجد كانت تحفة وسهلة وبسيطة. وكل سنة وانتم طيبين، يا رب يكون الفيديو النهاردة عجبكم. ياريت لايك وشير وسبسكرايب للقناة وفولو لصفحة الفيسبوك. باي باي.